شكون فيكم شاف كليب نجلة التونسية الجديد؟ هاي جات تلوع علينا كحنش الخضراء، طردتها مصر وتبلينا بها احنا هالحصان. حبيبي مالو، حبيبي مالو، حبيبي ذاق الحار والحرقة في لسانو. حبيبي مالو، حبيبي مالو. Big mama, big mama, big mama, big mama. بالحق لازم يحميوا الحيوانات منها، خاطر بهدلت بحالتهم، ما يزيش بهدلت الحصان وما لمدت، وتوا تحب تطيح قدر النمر ما عادش فيها. بالله فكرتني بنمرود في ضيعة محروس. بالحق يفعل الجاهل بنفسه ما لا يفعله العدو بعدوه. فعلا هذه فعلا كي تدعي عليك جديك تقول لك بدا بنيتي يا ذاك ضحكة. يا بنتي كان قاعدة تقلد في هيفا وهبي راهو ما يخرجش عليك يا old، انت big ثعلب مش big mama. جيت تتمغط علينا كلاستيك ما يجيش قال له عاصي يا ربي فجع عباده. فعلا الحجرة مذوب ونجلة متوب، اقسم بالله صح عليها ما تحشمش. ونحب زاده نصح معلومة لمعلمه العلوم اللي قراتني، خاطر قتل الجراثيم ما نجموش نشوفوها بالعين المجردة. بالحق ربي عدي هالصيفيه على خير. من محمد الجبالي احيت احيت النجله big mama. بالله سمعت بها اللي شفتها، هذا هو اللي يقولوا عليه التلوث السمعي والبصري. وبربي عندي سؤال موجه للرجال، بربي في 2025 مازلت تغريكم الحركات هذيا؟ راكم والله قاعدين تاخذوا في ذنوب على الفاضي وكهو. اما بالحق اختنا متفدليك، واحدة مازالت مشيت لبيت ربي وحطت ساقها على جبل العرفات، ايش لزها وشنو اللي خصبها باش تعمل في روحها هك؟ حاله والله، لا حول ولا قوة الا بالله. بالحق الشيب والعيب. نختم كلامي ونقول لك ربي يهديك، خاطر هذيا ماهيش خدمة، خاطر فضحتونا بالحق بين الجيران، وربنا لو تواخذنا بما فعل السفهاء منا. و point final.